مشان هيدا شو؟ مش للصرع؟ طيب هلا انا عندي مش للصرع؟ طيب انا هون بجوز؟ ماشي. يا اخي كم صندوق عندك؟ عندي. شوف شو بدي اقول؟ يعني هلا طيب بعته للسوق وبعدين انت اخذهم مدعومين، بدك تبيعهم مدعومين. طيب هي انت مدعومين وبعدين مع الوزير وبعدين يعني.